العدد ديال الماشية اللي تم الاستيراد ديالها بدعم، تعطى دعم للناس اللي جابوا هاد الاكباش وهذا الشيء باش نوجدوا العيد الكبير. وفي الحقيقة العيد الكبير كان خصو يتلغى، لانه مع هذا غلاء المعيشة الناس ما عندهمش، كيمشيو كيلقاو خروف صغيور دابا بعيد من العيد الكبير ب 3000 درهم و 3500. اذا ما خصناش نرميو بالناس للتهلكه. ولهذا انا بالنسبة لي مع هذا الجفاف ومع هذا يعني هذا الشيء ديال الغلاء المعيشة، خاص تخذ واحد التدابير باش نحميو المواطنة والمواطنين من واحد الازمة قبل كل شيء، نفسية قبل ما تكون مادية. ولهذا يعني انا غادي نكون مع حذف هذا العيد الاضحى ويكون واحد التضحية رمزية وندوزو. ثانيا خاص مراقبة صارمة ديال الاسعار ديال اللحوم باش المغاربة يبقاو يوصلوا لهذه المادة اللي هما كيستهلكوها بواحد الشكل هو متواضع، ولكن ما يمكنش لنا اننا نبقاو غاديين في هذه الزيادات. دعم ديال الاضاحي العيد، دكتور مرحبا. طبعا حنا كنعرفوا الدور او القيمة ديال العيد الكبير اللي هو كتكون فيه الاضحية واللي هي سنة عند المغاربة، ولكن الشيء اللي ما كتعرفوش يمكن بعض المسؤولين، يمكن نقول اكثر ديال المسؤولين، هو انه هذه الفرصة ديال العيد للاسف يمكن سنة، ولكن هي فرصة الوحيدة في السنة، وانا ما تنبالغش، الواحد العد واحد الكم مهم ديال الناس، هي الفرصة الوحيدة في السنة اللي بعض الاسر كتاكل اللحم. ومرة اخرى انا تنقول راه ما تنديرش الشعبوية، ولكن تنمشي للوتر الحساس نتكلم، حيت راني ماشي ما عنديش حمله انا خدام فيها، لا هذه الحقيقة. الناس كاين اللي المرة الوحيدة اللي كياكل اللحم ويشبع فيه هي نهار العيد. وانا براسي كنت غلط، كان تيسحابني الناس كياكلوا اللحم، كاين اللي كياكلوا خطره في الاسبوع، قلت كاع الضعيف كياكلوا خطره في الاسبوع، خطره في 10 ايام، يمكن يقدر يولج لواحد 10 دراهم ديال الكفيته. ملي كانت الكفتة رخيصة كيدير 10 دراهم، كيدير مع كفيته وليداتو، كيطيب كياكل الى اخره. ولكن دابا مع الغلاء ديال المعيشة صعب عليه، يعني حتى الكزار ملي كتقول عطيني 10 دراهم، كاين اللي ما كيعطيكش 10 دراهم، كاين اللي ما كيعطيكش 10 دراهم ديال الكفتة حيت غلات، يعني بحال كتضحك عليه. ولكن كاين واحد التضامن، الجزاره تيتعاملوا مع هاد الناس، كيحسوا بهم عارفينهم باغيين 10 دراهم كيعطيه 10 دراهم. اذا اللي بغيت نقول هو انه كون تيسحبني بان راه كياكلوا اللحم وبان العيد راه سنة، والانسان تيجتمع وتيفرح وتيشوف العائلة ديالو كيدير السنة وكيتقرب من الله. واش غنقول لك؟ لا اله الا الله. هادشي هاد الامر اللي امر به سيدنا، الناس ضرت كرفست الناس مسكينه. كاين اللي شاري خروف ب4 خروفه ولا حوليه ولا خروف شاري ب 70 ومصير عليه مثلنا 70، هو جابوا للسوق وبيلا عطاو فيه 40. كاين ضرر، الناس كرفست، الناس كاينه الازمة بزاف الحمد لله. هاد الالغاء العيد غيدير واحد الازمة، كنقول انا من ناحية المتواضعة ديالي غتكون واحد الازمة كبيرة. الفلاح الصغير مسكين غيتهرس، غيولي يقول على الله. الناس بحال هذا السوق هذا كانوا تيجيو الناس من كل بلاصة، كيجيو الناس الصحراوه يجيبوا سميتو من يسمعوا انه لما غيجيب هذا الخروف، لما غيجيبوا. دابا اش غنقول لك، دابا الفلاحة كيلعبوا على العيد الكبير، العيد الكبير هو اللي كينفسهم، اللي تسال شي حاجة كيعطيها ليه كلشي، ما كاينه الحمد لله. ما اش نقول لك، لا اله الا الله. خاصو تا يكون خو ويجي الخير وسميتو. نتمنى والله من هاد الشتيوه اللي طاحت تنوض ربيعات شوية، ولكن جات متاخرة، غاد تكون شهرين كاع ولا 20 يوم ولا 15 يوم غيحيد. الفلاح غيتقهر مسكين. يعني ما بعنا ما شرينا، ويعني الحمد لله على فضل احساني. بالنسبة للضرر راه كاين كما يكون الحال، كاين فرق كثير، فرق كثير. ديك السيمانة بعنا ما يعني وكاع الناس كلها مشى باعت وشرات كي بغات الخاطر، يعني اللي خاصو شي حاجة والناس ما ضاربه حسابش على بالنسبة حاسبه على العيد وحاسبه كذا. اليوم لا، اليوم لا، حتى هنا خافض اليوم، حتى اليوم تخافض الناس ولا كيجي مثلا كتقول لي واحد السومه. كيقول لك واحد السومه، كاين راه كيقول لك هو سومه، او يقدر يدير بالنقص ويزيد بحالو، لان صافي الاغلبية جات من الفوق. واليوم النص نص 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 وما يزيد على النص. اليوم النص على السوق خاوي. التبن كاين من 1000 ريال حتى 1100. تبن مطحون. البال كاينه 1000 1100 1000 1100. الفصاره كاينه 100 درهم 22 على حساب الجودة ديالها. وهادشي جابو الله تعالى، ما عندنا ما نقولوا، الله يخير الامور على خير. وانا الحمد لله على فضل لساني، مني جاب لنا الله هذا الخير كرمنا به الله تعالى، الله يزيدنا من فضله. وكنطلبوا سيدي من جلاله الملك الله يطول عمره والله يعفو عليه، الا كان شي معاونة يتعاون مع الناس المدينة، يخموا. يتعاون مع المساكين، مع الفلاحة والكسابه، لا هو ما ربا تا هما يشدوا بلايصهم. الضرر راه كاين، الناس راه مضروره، الناس راه مضروره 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 100%. الناس الكسابه مكرفسين بزاف، كاع مكرفسين، وما كاين عوين، ما كاين والو. الفصه 24 100، تبن نعم سيدي 12 100، نخاله 27 100. تيعاونونا بواحد شوية الرويزه تاع الدعم. كل سيمانه شحال تنديو؟ 20 خنشه، 30، وهادشي طميلاص ديال المزكور، النخاله، الرويزه. والناس راه ديروا صافي، الكساب مكرفص. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله يجي يحسب ديك الكسيبه ما يخلص هذاك اللي مقابلها، شي داك اللي مقابلها والله ما يخلصوا شي 60 راس ولا كذا. كاين كانت الغلم، ولكن غادي الجفاف تنقص منها. لا، حنا تنكسبوا ونعلفوا، نكسبوا تنعلفوا دوك البهيمات وكذا، وغادي ان شاء الله في النتيجة الكسابه. على حنا بغينا نفوتوا الكسيبه، راه موالفين داكشي، موالفين نعمس، موالفين ديك الكسيبه. هادشي مع الله هو هذا. خصهم يتعاونوا معنا شوية الكسابه، خصهم يتعاونوا معاهم شوية الدعم وشوية كذا.